Bonjour, j'espère que vous allez bien. Donc, Inch'Allah, d'abord, le corrigé de l'exercice. Donc, il y a premier cas. Donc, premier cas, donc, j'attends le calcul de résistance équivalente entre le point A et le point B. Donc, كنحاولوا نسامبليفيو لو شيما dans le cas possible. كنحاولوا نسامبليفيو يعني غنعطيو la résistance équivalente entre le point A et le point B. Comme chef في الcours, vous avez l'association des résistances qui sont en série ou l'association des résistances qui sont en parallèle. Les résistances qui sont en série, donc les résistances qui étaient en série, elles connectées par le même courant. Il y a le même courant qui douce. Mais c'est la résistance R1, résistance R2, vous avez le point B. Vous avez le courant I. Donc la tête de flanchon, tête de tension de A, B égale quoi? Égale la résistance équivalente fois I. Résistance équivalente, les radios parce qu'il parcourait par le même I. Résistance équivalente, bien elle que dose la même courant. Donc la tête de flèche UAB égale aussi UA moins UB. Avec la tête de flèche de sens inverse du courant I. Parce que le même courant qui dose le circuit, il y a le même courant qui dose le circuit. Donc, la tension au borne de AB, c'est R1 plus R2 fois I. Parce que la résistance qui mettait en série, comme une résistance équivalente, il y a la sommation sur I, la résistance plus la résistance équivalente I, plus la résistance R1, R2, R3. علاش باسكو كونيكتي par le même courant يعني غير كندير لهم لا سوماسيون ديالهم بحال دابا هنا لا طونسيون اي ا باش كيساوي هو R1 plus R2 fois I حيت من لا ميم كورون اللي كيدوز ليا في السيركوي ميم كورون كيدوز ليا في السيركوي ديالي فهمتوني هذا جوست ان رابيل هذا غير ان رابيل فوالا ميم كورون كيدوز ليا في السيركوي ديالي كندير لا سوماسيون دي ريزيستانس و l'indice sur I يعني R1 R2 R3 plus R3 donc maintenant on dira un petit rappel sur les résistances qui étaient en parallèle. Je nomme les résistances l'association des résistances qui sont en parallèle. On a déjà لكم هادشي في page YouTube. Donc les résistances, vous avez un point A ناخذ un fil le courant كيتقسم على I2 هنا كيتقسم نسمو I3 par loi du nœud la somme du courant entrant égale la somme du courant sortant. Donc هنا غناخد مثلا R1 وهنا R2 وهنا غناخد le point B. افترضوا قال لي calculer la tension UAB. U toujours UAB c'est UA moins B moins UB égale R équivalente fois I. علاش غادي نلقى هنا اي ماشي نفس الكورون ولكن ملي غنسامبليفي الشيما ديالي غيولي نفس الكورون كيدوز فهمتي غتولي ريزيستونس سامبليفي كو بليس كو سا فوالا بحال دابا لا ريزيستونس اللي شلنا هنا ريزيستونس اللي شفنا هنا ار 2 هنا اش غتولي الشيما سامبليفي تولي اي ا غتولي لا ريزيستونس ايكيفالونت غتولي هنا لو بوين بي وها هو لو كورون غادي يولي يدوز غتولي ريزيستونس ايكيفالونت R1 plus H2 ولا تيت دو فليش كيفاش غتكون لا تيت دو فليش دو سونس انفيرس هذا هو لا طونسيون U A B كما قلنا هنا ها لا فالور ديالو دونك فوالا دونك ها لا فالور ديالو جيسبر لا ريزولتا كتبان ياك بالنسبه لهنا شنو طلبوا هنا شنو عندي UAB تساوي IA moins IB في R équivalente حيت من هنا غنديرو لو كورون اللي داخل غنسموه هنا I0 دونك هنا R équivalente fois I0 غنسموه مثلا I0 لو نوطاسيون اللي بغيت دونك R1 R2 كيفاش دايرين علاش حيت من هنا الكورون داخل كيتفرق لجوج وهاد لي ديبول الكتريك فيهم غير دي ريزيستانس هادشي علاش قلنا كون هنا كوندنساتور منقدروش نديرو هادي باراليل مع هادي فهمتي خاصها تكون هادي فيها غير دي ريزيستانس هذا فيه دي ريزيستانس نقدروا نديروهم اون باراليل علاش خاصنا نديروهم اون باراليل حيت من لو كورون اللي داخل كيتفرق الا كانوا كونيكتي بار لا ميم كورون
ولكن واحد غيقول لي علاش في الاخر كنديرو ار ايكيفالونت فوا اي، والاخر كنديرو ار ايكيفالونت فوا اي. حيت من هنا ملي كنسامبليفي الشيما كتولي لي غير ريزيستانس وحده، ها هو نديرو هاد الفيل غادي، هاد الريزيستانس ايكيفالونت هي هادي ريزيستانس ايكيفالونت، غيبقى لو كورون اي زيرو هو اللي داخل هنا، ولا غير بقات ريزيستانس وحده. واش غيبقى ليا الوادينود خاصو يكونوا او موان 3 فيل، او موان 3 فيل. انا راه غنسامبليفي غيبقى فيل واحد، يعني غيولي نفس كورون كيدخل، فهمتي؟ غنسامبليفي ليه يولي فيل واحد، دونك كورون نفسو اللي كيدخل ونفسو اللي كيدخل ونفسو اللي كيخرج. دونك او بورن دو ا au borne de B. Ou la tension toujours est la tension UAB. اللي كتساوي toujours R équivalente fois I et 0. Avec R équivalente, حنا comme généralité قلنا la sommation sur I 1 sur R I indice I. On a toujours indice I هنا كما قلنا هنا indice R indice I R1 R2 R3. دونك 1 سير ار، ولكن خاصنا هادي 1 سير ار هادي اش كتساوي؟ انت 1 سير ار ايكيفالونت كتساوي لا سوماسيون سير اي 1 سير ار اي، ياك؟ اش كندير انا؟ كندير لانفيرس. بحال دابا عندي دو ريزيستونس خاصين واحد المقام، عاد ندير لانفيرس، خاصنا ديما نديرو هاد الايطاب باش تلحق ودير كالكول. دونك فوت ريزلتا نو فوس. دونك بحال هنا اش غادي ندير؟ بحال ها هي الريزيستانس ايكيفالونت ديالي كنقلبو عليها، هي 1 sur R équivalente كتساوي 1 sur R1 plus 1 sur R2. دونك R équivalente اللي كنقلبو عليه 1 sur R1 plus 1 sur R2 اش كتساوي هادي؟ انت هادي، ولكن هادي 1 sur R équivalente. دونك 1 sur R équivalente دابا غنحسب من واحد المقام، دونك R2 وهنا plus R1 sur R2 fois R1. دونك انا الا بغيت R équivalente غندير لانفيرس ديال هاد الريزلتا. باش ندير لانفيرس خاصني ندير لا ميم نيميراتور و دينيميراتور، غتولي R2 fois R1 sur R1 plus R2. فوالا، المهم هي الفكرة بانت. دونك غنمشيو للسيركوي ديالنا. شنو سكي دوموندي دون ليكزارسيس؟ سكي دوموندي ليكزارسيس توجور سي كالكول لا ريزيستانس équivalente entre le point A et le point B. هاد لا ريزيستانس المهم غنمشيو لهاد لابارتي باش نسامبليفيو لي شوز دو مانيير سامبليسيت. نمشيو لهاد البلاصه، شنو كنلقى كورون داخل، وهادو كيتفرقوا على ثلاثه. هاد لي ريزيستونس قلت لك هاد لي فيل خاصهم يكونوا فيهم دي ريزيستونس باش تقدر تقول هادو اون باراليل. علاش اون باراليل؟ باسكو ني با كونيكتي بار لو ميم كورون. يعني علاش؟ حيت من هنا كاين لوا دي نود في هاد لو بوين، علاش كنشوف انا خاص يكون عندي او موان 3 كونديكتور. انا شحال عندي؟ انا عندي 4 او موان. دونك هادو كيفاش دايرين هادو؟ دونك هاد الشيما اللي بغيت نسامبلي فيها كيفاش غادي؟ شنو عندي لا فالور 60 20 شحال عندي من ريزيستانس؟ عندي 3. دونك بيسكو عندي 3 ديال ريزيستانس كيفاش غادي نجمعهم؟ دونك لا ريزيستانس ايكيفالونت نسامبليفيو غير هاد لابارتي بوحدها. شنو غادي نلقى؟ لا بغيت 1 sur R équivalente. علاش قلنا حيت من on mettait en parallèle parce que ne connectait pas par le même courant il va diviser par les deux. donc اش غادي 1 sur équivalente ياك R1 sur équivalente 1 sur équivalente هي 1 sur R1 plus 1 sur R2 plus 1 sur R3 ياك. خاصين واحد المقامات وندير المقلوب، خاصين واحد المقامات وندير المقلوب. دونك R équivalente اش غادي نلقاها؟ نلقى R1 fois R2 fois R3 ياك sur R1 fois R2 plus R2 fois R3 plus دونك اش درنا R2 fois R3 دونك غتبقى 2 fois 3 plus R3 fois R1. دونك نتوما غتوحدوا المقام وديروا لانفيرس، خاصك توحد المقام ودير لانفيرس غتلقاو هاد لا ريزلتا. دونك هاد اللي غديروه بوحدكم بتي رابيل سامبل، عاد دير لانفيرس 1 sur R1 كيما عطيتكم هنا. دونك الا حسبتو لا فالور ديال هادشي حنا خدامين غير على هادي. دونك اش غادي نلقاو بار كالكول لا غونبلاسيت انا لي فالور هنا شنو غادي نلقى؟ دونك نتوما راه عندكم ليكزارسيس. دونك هنا شنو عندها؟ R1 فوزافي 60 R2 عندك 20 R3 عندك 30
ها غنعوض ار ان فوا ار دو فوا ار تروا 60 في 20 في 30 ياك، وغادي نعوض تاني هنا. دونك ار ايكيفالون ديال هاداك البلاصة غادي نسموها هاد لو بوان غادي نسموها بي سي ياك، نسموها بي سي. دونك انتر لو بوان بي سي اش غادي نلقى؟ انتر لو بوان بي سي شنو غادي نلقى؟ لو بوان بي سي اللي حسبت ار ايكيفالون شحال نلقى لا فالور ديالها؟ ار ايكيفالون هاهي لو بوان شنو هو هنا؟ ها هو نسمو اي ان اللي غادي يبقى كورون، غنسمو اي زيرو. علاش غنسمو اي زيرو؟ حيت من هنا غنسامبليفي غيولي فيل واحد، غيولي غير هاد الكورون اللي داخل شتي، غيولي هذا هو اللي غادي يبقى داخل. دونك هذا شتبقى اي زيرو. دونك اللي حسبتو لا فالور اونتر بي اي سي شنو غتلقاو لا فالور هنا؟ غتلقاوها 10 اوم ياك. غنمشيو لهاد البلاصة، هاد البلاصة تا هي غادي نسمو هاد البوان سي دي، انا نسموها سي دي 20 10 اللي درتي ار حيت من هادو عندنا او موان 3 فيل. دونك هادو كيفاش دايرين تما اون باراليل. شحال يعطيني هادشي؟ غتعطيني ار ايكيفالونت 2 شحال تعطيني؟ نسموها ار ايكيفالونت 2 شحال غادي تعطيني؟ غتعطيني 10 بار 2 تساوي 5 اوم. علاش؟ حيت ما غادي ندير ار 1 غندير 1 سير ار 1 بلس 1 سير ار 2 غتخرج لي ار 1 فوا ار 2 على ار 1 بلس ار 2. وندير لانفيرس و بويسكو هادو عندهم لا ميم فالور غادي نلقاها غنلقى 10 سير 2. دونك مثلا فيما تلقاو دي ريزيستانس كي سون باراليل، مثلا كانوا 4 وعندهم مثلا لا فالور 5، ار ايكيفالون ديالهم هي 5 سير 4 صافي تو سامبلومون. ديما انا ديما تلقاو هادي بتي ديمونستراسيون ديرو بيناتكم ودياتكم غتلقاو. دونك انا حسبت هاد ار ايكيفالون لقيت انا 10 وهنا لقيت 5. انا هاد الشيما غادي نعاود نرسمها هنا. هنا كاينه بقات عندي 10 وهنا عندي شنو 5 وهنا عندي 10 وهنا عندي 10. دونك الشيما كيفاش بقات على هاد الشكل. لو بوان ا عندي هنا لو 10 اوم ياك وهنا شنو؟ بما اني سامبليفيت هاد الشيما هنا شنو لقيت 10 اوم. دونك ولا نفس كورون 10 اوم 10 اوم ياك ولا 10 اوم. غادي نهبط هنا لو بوان غنسميها هي لو بوان ا. هنا شنو غادي يبقى ياك؟ هنا لقيناها 5 اوم ياك. غادي نمشي بحق غادي نلقى 15 اوم. دونك 15 اوم غادي نجي تو سا بار هذا اش غادي نلقى هنا؟ نلقى 10 اوم. غادي نلقى لو بوان بي. فوالا ها هي 10. غادي نخرج من السيركوي. هادو كيفاش دايرين؟ هادو كيفاش دايرين اون سيري. علاش؟ حيت من كونيكتي نخدمو من هنا لهنا. هادو كيفاش دايرين؟ سي اون سيري بار كونيكتي بار لو ميم كورون. وما بيناتهم واخا يكون هنا كونداساتور كان يمكن ليا نجمع هادو، ولكن الا كان انا سامبليفيت لقيت هنا كونداساتور ريزيستانس سامبليفيت وجمعت مع هادو. فهمتي؟ جمعت مع هادو شنو غنلقى؟ دونك ميمكنش ليا ندير هادي مع هادي باراليل. بوركوا؟ باسكو هنا عندي كونداساتور خاص يكونو دي ريزيستانس باش يمكن ليا ندير هادو اون باراليل. انا نشوف هادشي. دونك هنا شنو لقيت 10. دونك هنا شحال تولي 20 اوم. وهنا كيفاش دايرين هادي مع هادي؟ شحال هنا لا فالور؟ هنا لا فالور شحال غادي تكون؟ هنا لا فالور 5 زائد 15 شحال؟ 20. هانت لو بوان ا هنا اش ولات 20 اوم. وهنا اش ولات؟ هنا 20 اوم. وهنا بقات لا ريزيستانس 10 اوم. وهنا لو بوان بي 20 و 20 3 كونديكتور. هنا كاينه ان نود يعني il divise le courant. هنا هادو كيفاش دايرين؟ باراليل. وبما ان عندهم نفس لا فالور هما بين انهم هادو ريزيستانس غندير 20 على جوج شحال تعطيني 10. دونك اش تولي لو شيما على لو بوان ا؟ غتولي 10 اوم غتولي اون سيري مع واحد 10 اوم. وها لو بوان بي هادو كيفاش دايرين؟ الي اون سيري. دونك لا ريزيستانس ايكيفالونت فينالمون شحال غادي نلقاوها؟ لا ريزيستانس ديال السيركوي كامل. شوف السيركوي قداش كان وقداش غيتسامبليف. اولي لو بوان ا غتولي 20 اوم
ياك وغتولي هنا لو بوان بي ولو كورون اللي داخل اي وها لا طونسيون يو ا بي اللي كيساوي اي ا موان اي بي. هنا كنوجه لي ريزيستانس كونفونسيون ريسيبتور، يعني الطيط ديال الفليش كتكون انفيرس ديال هاد الكورون كيما شفنا في النيفو كوليس اصطلاح مستقبل، اللي كتساوي 20 فوا اي. اوكي فوالا. دونك ماتنون نشوفو اكزامبل واحد اخر. اكزامبل غنشوفو لو كا نيميرو 2. لو كا نيميرو 2 سي كوا؟ حنا غادي بشويه pour mieux comprendre les choses de manière simplicite. دونك نشوفو ليكزامبل الاخر اللي غادي نشوفو سامبل. دونك ها ليكزامبل vous avez un point A. vous avez un point A ياك. donc vous avez un point A, vous avez une résistance ياك ما عطاناش لا فالور ديالها هنا. vous avez هنا un point ياك فيها fil. vous avez هنا un résistance on appelle R ياك. vous avez ici un point vous avez un point هنا ياك. donc هنا غادي نمشيو بحال غادي نلقاو un fil ياك résistance. غادي نمشي بحال غادي نلقى بحال لو بوين بي. غنجي هنا غنلقى ان ريزيستانس ار. دونك ار هادو عندهم ميم فالور ولكن ما عطاوناش لي فالور ديالهم. عندنا شنو بيا توجور نجبد لك ريزيستانس ايكيفالون انتر لو بوين ا اي لو بوين بي. لو بوين ا المهم نكملو. دونك هنا عطاونا لي ريزيستانس R1 R2 R3 غادي نسمو R. هادو R1 R2 R3 ما عطاوناش لا فالور سمو هادي R. هنا toujours ce qui est demandé c'est le calcul résistance équivalent entre point A et le point B. كيفاش غندير؟ هنا اول حاجه كما درنا التذكير دابا بان لي ريزيستانس كي اون باراليل كي نا با كونيكتي با لو ميم كورون. كنجي لهاد لو بوين انا غنمشي من لو بوين A غنحاول نسامبليفي الشيما. دابا كنشوف الطريقه ديال التكنيك واحده اخرى. كنمشي من البوين A غنمشي للبوين B. غنمشي من هنا ياك اش غادي نلقى هنا شنو هو كاين من هنا لهنا. من هنا كاينه ان ريزيستانس. دونك هذا فيل ما غاديش ندوي عليه انا. الفيل ما داخلش عندي. دونك انا كنشوف لي ريزيستانس ايكيفالونت. انا مشيت لقيت ان ريزيستانس. نمشي من هنا لهنا لقيت ريزيستانس مزيان. لقيت ريزيستانس هادي كيفاش دايره مع هادي؟ غنقول لك باراليل. علاش نقول باراليل؟ حيت من هنا الكورون ديفيز بار 2 ولكن كان نفس الكورون كنا حيدنا هذا غيبقى نفس الكورون كيدوز، يعني هذه غتولي مع هذه اون سيري ولكن هما الكورون يلفا ديفيز. دونك هذه راها باراليل مع هاد لا ريزيستانس مزيان. غتجي غتقول لي هاد الريزيستانس هادي كيفاش دايره مع هاد سي اون باراليل. علاش ان باراليل؟ حيت من هنا الكورون حتى كيديفيز. حيت من او موان 3 كونديكتور عندي 3 موان او موان 3 كون، يعني تاني هادو كيفاش دايره ار وغادي نمشي لو بوين بي وهنا مشيت لو بوين بي. هادو كيفاش دايرين؟ دونك لا ريزيستانس ايكيفالونت لهاد السيركوي كامل. نمشي نرجع بالسونس انفيرس. نمشي من هنا غادي نلقى ان ريزيستانس باسكو لا ميم فالور. نمشي من البوين بي انا غادي ها هو شنو نلقى ياك. شنو غنلقى؟ نمشي من هنا اول حاجه غنلقى الفيل الاول. اش غادي نلقى؟ غادي نلقى ريزيستانس. هاهي مثلا ناخدو هادي ياك. مع لقيت هاد لا ريزيستانس هنا مشيت لقيت فيل يعني ما داخلش ما عندي ما ندير. مشيت من هنا لقيت فيل مشيت بحق هادو هنا كاين ان بوين يعني هنا الكورون يلفا ديفيز يعني هادي باراليل مع هادي وهادي غتكون باراليل مع هادي. دونك لا ريزون لا شيما سامبليفي غتكون ار ايكيفالونت يسموه هما ار. هنا لو بوين بي وهنا لو كورون شنو هو اي والتاع ديفلونسيون طونسيون اي ا بي تساوي ار فوا اي. دونك هاد il est vraiment simple. Voilà. Donc voilà. Parce que les résistances en parallèle ont de même entrée ou même sortie. L'entrée, vous avez le sortie. Ont de la même entrée ou le même sortie. Donc les résistances qui est connectée en parallèle.
مزيان. دونك غادي ندوزو ل اكزامبل واحد اخر. دونك vous avez deux exemples اللي بقاو عندنا باش نحاول نفهمو هادشي. دونك مثلا دونك ناخدو ان اكزامبل. دونك نكملو. دابا قالك هنا حسب لا ريزيستانس. دونك حسب لا ريزيستانس كي équivalente au niveau de pile. يعني ها هو لو بيل de force électromotrice. نوتيو هنا الموان، vous avez هنا لو بلس. orientation convention générateur نسمو O1 de force électromotrice O1. شبيه انا دابا هنا on va demander de calcul la résistance équivalente entre هاد خاصني simplifier le schéma. الشيما في الاخير سنلقاها بحال موان ونلقى هنا ريزيستانس، نلقى ريزيستانس équivalente وهنا لو موان بلس فورس électromotrice ونسمو هنا O1. هادي هي الشيما équivalent de mon circuit. هي la résistance équivalent de mon circuit. مزيان. انا دابا هنا تزادتني ايطاب اخرى بلاص ما كتلقى انا لي ريزيستانس باراليل اون سيري نيشان. هنا لا، خاصي حتى نرجعهم يولي يبانوا لي اون باراليل ولا يبانوا لي اون سيري، يعني ما ماشي نفس الايطاب اخرى نيشان. دابا هنا كتزاد لي ايطاب اخرى سي تان سامبليفي لي شيما وعاد يبان لي لي ريزيستانس كي سون سيري كي سون باراليل. كيفاش غادي ندير دونك فريمون دي شوز سامبل دو فير. دونك بروميير شوز دونك غنمشي من هنا. دونك غادي ننطلق من هاد لو غادي نسموها هاد لو بوين ا. غادي ننطلق من هاد لو بوين ا، غادي نمشي اش غادي نلقى، شنو غادي نلقى. دونك سكي دوموندي دون ليكزارسيس هو لو كالكول. دونك شنو دوموندي دون ليكزارسيس سو لو كالكول ريزيستانس. كيفاش دايرين ريزيستانس اش دايرين ريزيستانس ايكيفالونت entre هاد الجينيراتور دو فورس الكتروموتريس. انا نمشي من هنا مع غنمشي من هنا، نمشي من هنا ونرجع هنا، نمشي من هنا ونرجع لهنا. اش غادي نلقى؟ انا غنمشي مع الطريق هادي مثلا الطريق نمشي من هنا اش غنلقى ريزيستانس 10 اوم. شاو انا غادي نمشي بحال شاو غنلقاها 10 اوم. فهمتي؟ كنمشي من هاد لو بوين ننطلق من هاد لو بوين. انا الهدف ديالي هو نكالكي لا ريزيستانس ايكيفالونت au borne de la pile de force électromotrice E. دونك انا نمشي مع الطريق طن لقيت داك لقيت ريزيستانس دو 10 اوم حتى لهنا. ها هي غادي نمشي حتى لو بوين. هنا شنو كاين ديزولي، هنا لو بوين بي، هنا موان هنا بلس. مزيان. دابا خدمت من هنا حتى لهنا. دابا غندخل داخل غادي نمشي من البوين ا. فهمتيني؟ دونك انا وريتكم كيفاش دزت من هنا حتى لهنا. فهمتيني؟ هادي مثلا سميتها لو بوين ا. مزيان. دونك انا ما عنديش مشكل، مشيت من هنا لهنا بام. دابا هاد لو بوين ا شنو خاصني نلقى فيها؟ لو بوين ا راه لا ميم كو هنا مثلا غتكون هي هادي اللي هنا نفسها. مزيان ماشي مشكل. دونك غتكون نفسها تكون مربوطه من هنا. دونك حيت من علاش؟ حيت من هنا السيركوي ميتي اون باراليل، مثلا حيت من هنا بحال باراليل ماشي مشكل. دابا خديت لو بوين ا هنا نقدر ناخذ حتى هنا هادي اللي هنا. دونك ها لو بوين ا. دونك ها هو السيركوي غيبقى نفسه. خديت البوين ا هنا ياك على ريزيستانس اش غتبقى 10 اوم. كنمشي من البوين ا كنلقى 10. ها هي بام كنرجع هنا عند البوين بي، يعني بحال خديت هنا بحال خديت هنا ما عنديش مشكل. ناخذها مثلا هنا مثلا هنا. دونك ها هي حيت من مع انكرازي هاد السيركوي ديالي غيرجع هنا. ما غنسامبليفي شي ما نكرازي هنا غادي ترجع داكشي عادي. دابا اش غادي نلقى ان ريزيستانس كيفاش دايره. نلقى ان ريزيستانس كيفاش دايره. انا ملي غادي نرجع هنا لو بوين ا اش غادي نلقى واحد 10 اوم. واش غنلقاها ولا لا 10 اوم. الكورون هنا ديفيز بار كوا ديفيز بار 2. الكورون كي ديفيزي بار 2. هذا فين جاي؟ هاد لو بوين بي. وهذا فين جاي؟ غيدور وغيرجع فين؟ هاد لو بوين بي. مزيان. دونك هذا شنو؟ دونك غادي يدور وغادي يرجع لو بوين بي توجور. دونك فوالا. ولا نمشي مثلا من هنا من تحت، مثلا نمشي من هنا، نبدا من هنا
مثلا انا بديت من هنا مي غادي نبدا، دونك هادي الا خديت من هنا حنا شنو غادي نلقى؟ حيت ما عندهم اصلا عندهم هنا خاصني دابا مشيت من هنا خاصني نرجع خاصني ناخد من لو بوين بي. توجور الهدف ديالي هو من هنا لهنا، هذا هو الهدف ديالي، هذا هو لو بوت ديالي. مشيت بحال الكورون ديفيز بار دو، يعني رجعت مشيت بحال رجعت لهاد البوين بي هنا رجعت. دونك هادو كيفاش دايرين 10 اوم والاخرى هادي 10 اوم وها رجعت عاد لهاد لو بوين، فهمتي؟ دونك انا دزت من هنا ورجعت هنا مزيان. هاي انا فين درتها مزيان. مثلا كنتمنى تكونوا فهمتوا الفكره. دونك هادشي راه باين لحد الان، فوالا مزيان. دابا القضيه راه مفهومه دابا. دونك انا مشيت من لو بوين ا لقيت ان ريزيستانس رجعت للبوين بي، مشيت من لو بوين ا لقيت ان ريزيستانس 10 اوم، لقيت دو 10 اوم تفرق ليا الكورون بار دو، يعني هادو سون باراليل، هذا مع هذا باراليل، يعني هادي مع هادي باراليل. الكورون فا ديفيز نقدر نسموه هنا اي زيرو اي ان اي دو، الكورون هنا نسموه اي ان. يعني هادو كيفاش دايرين سون باراليل. علاش؟ هادو حيت منو كونيكتي بار لو ميم كورون، هادو كيفاش دايرين باراليل، يعني وعندهم نفس الفالور. يعني اش غادي تكون 5 لا فالور ديالهم 5 5 مع غنسامبليفي 5 اش غتولي هادي؟ غتولي 10 غتولي اون سيري مع هادي. واش غتولي معاها اون سيري ولا نو؟ ها غتولي اون سيري. هادي 5 ياك 10 على جوج غتولي 5 5 هادي 15 10 بلس 15 ياك 10 مع 15. وهاد 15 كيفاش دايره مع 10؟ 15 كيفاش دايره مع 10؟ يعني انا نسامبليفيو لي شوز دو مانيير سامبليسيت توجور parce que de la manière pour mieux comprendre les choses. Donc toujours le point BA, vous avez ici le générateur, le condensateur, voilà. هنا ici عندك simplifié الشيء شنو لقيت 10 على جوج هي 5 بلس 10 لقيت 15 اوم، voilà. وهنا il est parallèle avec un 10 اوم. هادي مع هادي توجور كيما كنقولوا راه خصك توحد المقام ودير لانفيرس دي شوز مزيان. دونك هادي مع هادي، دونك لا فالور اللي غادي نلقى في الاخر جينيراتور غادي نلقى 6 اوم بار كالكول. غتحسبوا نتوما 6 اوم موان بلس طن او ان، هادي 6 اوم. نقدر نخرج الكورون من هنا و اي، وهادي شنو غندير ليه بام غيدور شي يدور وغادي ندير كونفونسيون ريسيبتور. هذا كيمشي من موان بلس، هذا كيمشي 100، هذا ne dépend pas de i. donc هذا كنديرو obligatoirement de moins vers plus. voilà. donc هنا اش تكون؟ donc هذا غنسمي لا طونسيون UR1 مثلا اللي كيساوي 6 فوا هاد لو كورون i، ولكن لا طونسيون دو فلاش de sens inverse. مزيان. donc on va compléter les choses. Donc غادي نمشيو لان اكزامبل واحد اخر اللي فريمون تا هو فاسيل. Donc toujours, donc le circuit, toujours ce qui est demandé, c'est le calcul de résistance équivalente entre le point, toujours au niveau de mon pile. Vous avez le mont A, vous avez le mont B. Donc toujours ce qui est demandé, c'est toujours le calcul donc de la résistance équivalente entre le point A et le point B. Donc كيفاش غنديرو هادشي؟ Donc on a toujours on explique des choses faciles, voilà. هذا غنسميه des points A parce que c'est un nœud. Le courant il va voir 3 conducteurs au moins. هنا نسموه مثلا donc نسموه شي point. donc toujours ce qui est demandé نسموه هذا le point نسموه point A، نسموه هذا le point B C D E F F. دونك هنا شنو كالكول؟ دونك هنا درت البوان ا وهنا البوان بي، هنا عاودت جوج مرات. دونك غنسمي هادو دي ونسمو هذا دي مثلا، توجور غنعاودوها نسمو هذا ال وهذا نسمو مثلا ار. دونك غنسمو هذا ار وهذا ال. دونك غنكالكول لا ريزيستانس او نيفو دو بيل، يعني لا ريزيستانس
وتبقى الشيما هادي ديما خاص الكوندنساتور دو فورس الكتروموتريس نسمو او ان دو موان فيغ بليس ياك موان فيغ بليس المهم دونك غادي هادو سميناهم دو بوان بو نسامبليفي لي شوز دونك انا شنو غادي ندير دابا اول حاجه شنو غادي ندير مثلا غادي نجي من هاد لو بوان غادي نجي مثلا من هاد لو بوان ملي كنمشي بحك انا غنمشي بام ياك غادي نجي هنا حتى لهاد لو بوان اش غادي نلقى ان ريزيستونس انت غادي نمشي بام بار لهاد لو شومان غادي نرجع بار لهاد لو شومان باش نلقى ريزيستونس كي انا مشيت بار هاد الشومان دونك غادي دابا خصنا دابا جاتنا ايطاب واحده اخرى دونك اش غادي تولي الشيما كيفاش غادي تولي دونك هنا جاتنا الشيما يعني او ان دونك هنا غادي نمشي من لو بوين ا ياك غادي نحاول هنا نسميه هنا شنو سميت هاد لو بوين سميتها ار غادي سميتها لو ان ياك دونك هنا خصني نسامبليفي لي شوز غادا نشوف واش كيميتي اون سيري ولا ميتي كيفاش دايرين واش سيري ولا باراليل المهم داكشي ديال ان بي سي اكشن دونك هنا اول حاجه خصني نسامبليفي لي شوز هذا نسامبليفي لو شيما وبيبان لي داكشي واش ريزيستانس كي سون ميتي اون سيري او ميتي اون باراليل ماشي مشكل دونك فوالا دونك سكي دوموندي ايسي دونك غادي نمشي من لو بوين ا غادي نمشي لهاد لو بوين او ياك توجور غادي نسموها لو بوين او غادي ناخدو البوين ا وغادي ناخدو لو بوين او هنا ياك غادي نمشي لو بوين او غادي ناخدوها مثلا هنا غادي نمشيو بحق غادي نمشيو لو بوين او ياك نمشيو من لو بوين ا غادي ناخدو لو بوين ا ناخدو هنا بلا ما ناخدو هنا بوين ا ناخدو هنا ياك نحيدو هادشي هنا غادي نمشي لو بوين ا مشيت لو بوين او غنمشي من هاد الطريق اش غنلقى فيل مشيت من هنا لعاد او لقيت فيل مشيت من هنا لهنا لعاد البوين او كنمشيو ندور على البوين او اش غنلقى هانت انا مشيت اش غادي نلقى ريزيستونس شحال فيها 10 اوم مشيت من هنا ورجعت هاد او لقيت ان ريزيستونس شحال حتى هي فيها 9 اوم فهمتيني 9 انا درت 90 ياك راني ننطلق من او ونسالي في كا نسمي انا هاد لو بوين نسميها كا ياك انا بديت من او مشيت من هنا شنلقى نلقى 9 اوم مشيت من هنا نلقى 9 اوم مشيت من هنا تاني انت مشيت من هنا لقيت 9 اوم مشيت من هنا لقيت 9 اوم مشيت من هنا لقيت تاني 9 اوم حيت من هاد لي فالور اللي عطاونا ياك هوب داكشي جا شويه مخربق مي عند لو بوين كا الا ياك لقيت 9 اوم مزيان دونك هنا شنو لقيت شي ان فوا نلقى دي ريزيستانس كي اون باراليل بار ان فيل يعني لو فيل كي كورت سيركويتي هاد لي ريزيستانس حيت من الكورون كي ديما هو يقلب يدوز على الطريق السهله يدوز من الطريق السهله اللي خاويه ما كيقلبش يدوز من الطريق العامه انت اللي كنتي غادي كدوز تحاول تدوز من الطريق خاويه باش ما يكريسيوك الشفاره حيت ملي بانوا لكم هما في طريق عامره ديما كتحاول انت تدوز من الطريق السهله دونك انت الكورون ديما كيقلب على شي حاجه سميتها سهله مثلا ما في الروبيني غادي دونك نتخيلو كومان كورون داك الروبين اللي جاي كاين مثلا جوج ديور مثلا التيو هذا محبوس والاخر محلول شوي دونك الماء ولا هذاك الكورون ديالي كيفاش غادي شنو الطريق اللي غيفضل واش التيو اللي مسدود ولا اللي محلول ديما غادوز من اللي محلول دونك دي شوز لوجيك بارابور لا رياليتي فهمتي الكورون كيقلب على الطريق السهله خرج الطريق اللي صعيبه غدير المرض حيت من لا ريزيستانس بحال كتنقص ليا من الكورون اي دونك هو كيقلب على شي حاجه الطريق السهله دونك هادي كيكورت سيركويتي جوج دونك لا شي ما سامبليفيش غيبقى غتبقى هاد لي ريزيستانس لي طروا كيفاش دايرين هادو كيفاش دايرين مع بعضياتهم كيميتي اون باراليل وعندهم نفس لا فالور وشحال كاين من ريزيستانس قلت لكم عاد تشوفهم باراليل سوا 4
إلا كانوا 4 دير ديك لا فالور على 4 بحال هنا شحال كاينين 3 غتقسم على 3 دونك الشيما سامبليفي شحال غتبقى دابا بحال 9 على 3 شحال غتبقى لا فالور شحال هنا ها انت هنا شحال غتبقى لا غادي نديرو فورس الكتروموتريس 9 على 3 شحال غتبقى 3 هاي بام ها هو ناخذ الكورون داخل من هنا مثلا وهذا نسموه U R1 غير سمية ماشي ديما من موان بليس صافي انا سامبليفيت لي شوز دونك بون شانس نتمنى نكون فهمت هادشي donc toujours si vous avez des questions n'hésitez pas à me contacter dans cette partie là et bonne chance